النهار اللي داروا لينا الطوبيس في الدوار، ولا عندنا واحد الطوبيس كيجي يهزنا من واحد ال croisement. كنت انا ديك النهار تيكون عندي كبير، النهار اللي غنمشي للطوبيس ونركب ونمشي للمدينة. داروا لينا الطوبيس باش نبقاو نمشيو عليه، حيت ما كانش عندنا المركوب كي الناس، كنا غير مدبدبين وخلاص. مرة نمشيو على رجلينا، مرة نلقاو شي خطافه، مرة موطور، كل مرة وكيفاش. حتى النهار اللي داروا لينا الطوبيس دوارنا فرح من صغيرو لكبيرو. واحد النهار من نهارات الله جمعت ال sac ديالي وبغيت حتى انا نمشي نغسل عظامي في الحمام. جمعت واحد القفه درت فيها ديك الشيء اللي كيتحتاج، من مشطه، من صابون، من محكه، من كيس، من كل شيء، من حنة، من صابون البلدي، كل شيء جمعته في ديك القفه. واحد جوج الفوطات. ايوا هزيت ديك ال sac على كتفي، شنعوني شنعوني راني غادية للحمام، وهزيت حتى السطل معايا ومشيت تسنيت الطوبيس ال croisement. وانا يبان ليا واحد السلوقي طويل مسلقم واقف تمايا، حتى هو هاز حتى هو القفه ديالو غادي للحمام، وتقول تعالمت انا وياه، ديكشي اللي هازاه انا حتى هو هازو، وتقول غير مرا. ايوا بديت كنشوف فيه، قلت له واش انت غادي للحمام؟ قال لي انا غادي للحمام. وكنتي كتمشي ليه شحال هادي ولا متى ملي داروا الطوبيس؟ وما نكذبش عليك بنت الناس، تا انا اول مرة غنمشي للحمام نغسل عظامي. تيقولوا الحمام زين وتيكرد الواحد مزيان، تيردو بيض، ولا اني كتبان ليا نتايا ما يبان فيك حمام، اللحم ديالك مجبش، لا غير كيبان لك هكا. حتى انا راه كيبان فيا الحمام وراني زين وبيض. ايوا كتبان ليا بيضيه، عندك الحق، غير خصك شوية ديال الحكان وشوية ديال التهلو. كيبان ليا عنقك موسخ، هاز كيلو ديال الوسخ. ايوا ما كنلقاش اللي يتهلا فيا. ايوا خليني دابا ما فياش اللي يهضر، عافاك الهضرة غادا ترخيني، ما غادي يبقى يبان ليا حمام، خليني موقد. ايوا وجد راسك، راه الطوبيس جاي باش نشدو بلاصتنا. ركبنا في الطوبيس، وقف، جاب واحد الكبيرة ديال الغبرة، مع كشتو حنايا عندنا تما غير التراب والغبره. جاب عجاجتو، ولكن اللي عجبني هو كان خاوي. ركبنا وشدينا بلاصتنا وبدينا قاعدين تمايا ديك الكراسة القداميين، وبقينا كنتعاودو مني منك مني منك. ايوا دابا خصنا نديرو الوقت، ياك غادي للحمام اللي غادالو انا راه فيه ديال العيالات والرجاله، ولكن خصك تسناني ترجع انا وياك. صافي ما قلتي عيب، نرجعو مع بعضياتنا، تلا سخف فينا شي واحد يقعد الثاني. ايوا جبتي معاك شي حاجة ما تاكل تما ولا لا؟ ايوا جبت معايا غير واحد الليمونه قلعتها من الكرمة اللي عندنا في الدار، واحد الليمونه زرعناها راه هي اللي عاتقانا، هكا كديرنا الويمنات. هادشي اللي جبت، ما عندي شي يا ربي بالدراع حتى جبت ديك فلوس الطوبيس وفلوس الحمام. ايوا الله يصاوب الله يصاوب. كون شتيني انا راني غير مسلفه فلوس الحمام، ما نكذبش عليك، غير مسلفاهم. دابا خلينا من هاد الهضرة. الطوبيس هو قرب يوصل، جمع قفتك باش ننزلو. وهو يحبس الطوبيس. كان الطوبيس مشاو فيه الناس هكا جالسين كامل، الكراسة عامرين، ولكن ما كانش اللي واقف. ايوا كنتمناو ملي نرجعو تاني نكونوا مسخسخين بالحمام، نهبطوا نمشيو في الطوبيس يكون منفس، ما نمشيوش واقفين، هنكونوا عيانين ديك الساعة. ايوا نطلبوا من سيدي ربي يحن علينا ديك الوقت، حيت الحمام صعيب كيف كيقولوا، دخل الحمام ماشي بحال خروجو. ولكن انا هاد المثله بيني وبينكم كاع ما فاهمها، اللي فاهمها وعارفها اشرحها ليا، كيفاش دخل الحمام ماشي بحال خروجو، شنو كيقصدوا بها زعما؟ والزعما الواحد ملي تيكون داخل الحمام سهلة باش يدخل، ماشي بحال باش يخرج، خصو تيعوم ويغسل ويحك. هذا هو المقصود ولا شنو تيقصدوا بها؟ انا هادشي اللي فاهمه. الا كنتو نتوما فاهمين شي مفهوم اخر قولوها ليا. ايوا وصلنا الطوبيس وفرانا تمشينا وجينا، وديك الغرافه ديالتي وصلت حتى للزنقه برا. هبطنا وضربنا واحد الكرينتيه عاد باش وصلنا للحمام، لقينا دخاخنو كتصوت. قلت له باين ليا الحمام طايب بزاف، عاطينو القرطه باش الناس تهرب بحالها، ما تبقاش شاده ليهم الحمام وتفرط ليهم الماء. ايوا زيد زيد. خلصنا الحمام وقلت له بالسلامة بالسلامة. ايوا تسناني الا خرجتي قبل مني، ولا خرجت قبل منك غنتسناك. دخل هو الاولاني وانا نوصي ديك الراجل اللي تيقطع برا، قلت له ملي يخرج هاد السيد قول له يتسناني عافاك وانا ندخل. شريت واحد 10 ريال ديال الغاسول ودخلت من عند ديك المراة اللي برا كتقطع برا حتى هي. ودخلت لقيت الحمام طايب تيسلق، الناس جالسة كتغسل غير في ديك البيت اللي تيلبسوا فيه. وانا نقول طليه، واش من طليه هذه تطليتها اليوم؟ السخونيه، الناس خدودهم غادي يتفقسوا بديك الحرارة. وكنت باقا في الجدة تا انا حطيت شراوطي وجمعت مطاريالي وحطيت ديك ال sac عند مولات الرزامي، ما عطيتها بالحق حتى شي حاجة، قلت لها غير صبري عليا حتى المرة الماجيه راني ما عنديش. ايوا قالت لي ما كاين bon مشكل. دخلت مشيت للبيت اللي سخون ديال البرمة وحطيت قجاقجي وعمرت الماء وجلست كنغسل. بديت كنغسل واحد نص ساعة، واحد شوية سرات فيا السخونيه والحمام وانا نهرب، هربت بوسخي، ما قديتش حتى نكمل بالحكان، صافي ما قديتش حيت الحمام سخون بزاف. بقيت كنطلب غير السلة بالعنب وصافي. كبيت عليا الماء دغيا ودرت ديك الغسله مزروبه وخرجت بحالاتي، لبست وخرجت لبرا كاع الباب ديال الحمام وجلست. وانا نسول ديك الراجل قلت له واش خرج؟ قال لي مازال. جلست واحد شوية كنتسناه وشربت واحد القريعه ديال الماء اللي كنت ديتها معايا، هي اللي ديتها. واحد شوية هو يخرج بحال البيبيه لاوي عنقو ومدار واحد الفوطه، هو يشوفني قال لي شفتك لقيتك تتسناي، مالكي واش ما عمتيش؟ لا راني عمت، ولا اني ما قديتش نغسل مزيان، الحمام عاطينو القرطه. ايوا خرجت بحالي، درت غير. التشلال الزربه. ايوا يلاه نمشيو، يلاه. جهدنا تاني نتساقرو مع ديك الطوبيس، مشينا ضربه هنا وضربه لهيه. ما كشتو الحمام سحقنا والجوع، بدينا غير كنلاويو في ديك الرجلين عندنا، مع هو يا طويل رجليه ولاو مدايرين بحال ديال النعامه تطواو. بقينا ماشيين هنا لهيه هنا لهيه توصلنا لل croisement تاني، وحنا نوقفوا واحد شوية هو يجي الطوبيس. الطوبيس جا مضروب بعباد الله، ركبنا تا حنايا ومحرفين ديك السيكان والسطوله، لصقنا تا حنا مع الناس، والمسافة بعيدة وعيانين. واش غنعاود لكم، ما تماش وصافي. الطوبيس كثيرة، بدينا كنلصقو غير في بعضياتنا، صافي ما كاينش فين نشدو، مضروب بحال اللي مستفاه. بدينا كنوصلوا لشي حدريفات كنبقاو نمشيو ونجيو ونتساسو على بعضياتنا. ما دوزنا ديك الطريق تغفر لنا الله الذنوب. وصل الطوبيس، تساسينا تزرعنا، وحنا نجلسو فوق واحد البير. قلت له خليني تدوزني الدوخه عاد باش نكمل الطريق. بديت جالسة تمايا كيضرب فيا الهوا حتى ارتاحيت مزيان، وحنا نكملوا الطريق ديالنا. ملي وصلنا للدورات اللي كل وحده كدير لخيمتهم، انا خديت الطريق اللي تدي لخيمتنا، وهو خدا واحد الطريق انا كاع ما كنعرفو فين كيسكن ولا منين جا. المهم تونست معاه وخلاص، وقرقبت معاه الناب. شديت الطريق اللي تدي لعندنا وخليته هو مشى، ما عندي فيه غرض حيت ما عجبنيش وما عندي ما ندير به، انا غير تونست معاه وصافي. وكانت هذه هي القصة ديالي النهار اللي داروا الحمام ومشيت ليه.